السلام عليكم، معكم ايوب الادريسي، واليوم ان شاء الله غنشوفوا واحد l'offre تبارك الله، شي حاجة لوكس. شحال هادي وحنا كنا واعدناكم نديروا اليوم الفيديو، يلا كتاب ان شاء الله. appartement تبارك الله royal، عندها ثلاثة ديال les façades، complexe مبني بواحد الطريقة اللي تنظن انها مستحيل تعاود بحالها في المغرب. وتقدروا تخيلوا ان ال complexe تقريبا فيه واحد 220 هكتار، 20 هكتار هي اللي مخصصة للسكن، و200 هكتار كاملة كتبقى مساحة خضراء. هذه واحد الفكرة كانت من عند الدولة، وتبارك الله شي حاجة تحسب لها، خلاتنا نشوفوا complexe ولا programme résidentiel كنشوفوه غير في الافلام ولقيناه في بلادنا. شي حاجة تبارك الله كتشرف، وكنفتخروا ب des programmes بحال هذا الشكل هذا، ونتمناو نشوفوهم في بلايص كثار ان شاء الله. رغم انه واخا دار بحال هذا ال programme هادي ما غيكونش بحال هذا الشكل هذا، بحكم ديال الموقع اللي فيه هذا ال programme هذا ولا هاد la résidence ما غتلقاش في بلاصة اخرى. l'offre اللي فيه حنا اليوم راه بدينا التصوير ديالو من دخله ال meuble، من دخله l'immeuble عفوا. غادي نشوفوا l'entourage ديالو، عاد غنطلعوا نشوفوا l'appartement، وعاد غنهبطوا في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله نشوفوا وسط la résidence واحد الدويره خفيفة. الناس اللي عارفين la résidence راه عارفين القيمة ديالها و les critères اللي كيقلبوا عليهم هما اللي كاينين عندنا في الاخر ديال اليوم. غادي نشرحوا للناس اللي ما عارفينش هاد البلاصة ولا عندهم عليها واحد الفكرة بسيطة ولا نظره خفيفة. les critères اللي عندنا في l'appartement: راس السوق ديال الفصاله، كتجينا بواحد الفصاله royale، الشمس مشمشه من ثلاثة الواجهات، فيها ثلاثة الواجهات كاملين كتدخلهم الشمس. la vue عندها وحده ولا جوج عندهم على l'espace vert، والثالثة على la piscine. الثالثة راه sans vis-à-vis، الاولى ال vis-à-vis ديالها بعيد بزاف، الثانية moyen، والثالثة ما كاينش. المساحة ديالها تقريبا كبيره، فيها ثلاثة البيوت بالتيراسات ديالهم. واحد كيجينا master room ب dressing كبير وبحمام كبير، الثاني كيجينا بواحد التيراس هو كبير panoramique، والثالث كيجينا ب double façade، وحتى هو بالتيراس ديالو. فيها ثلاثة الحمامات، واحد كيجينا على الدخلة في الجنب ديال الصالونات باش كيخلي l'espace ديال الضياف معزول على l'espace الشخصي ديال العائله. عندك واحد ال cuisine كبيرة تبارك الله بواحد ال débarras حتى هي كبيره، وعندك ال premier étage. bien sûr راه كاين l'ascenseur وكاين ال parking. ال finition راه بلا ما نشكروها، راه هي كتهضر على راسها. حنا كنهضروا على l'haut de gamme ديال ال finition، الرخام ايبيزا، عندك البيبان، عندك double vitrage، عندك cheminée fonctionnelle، la clim centralisée، ال parquet في الارض، داكشي اللوكس تبارك الله. النمرة اللي خلينا راه هي ديال ال propriétaire. مني غيعجبكم l'offre ان شاء الله وغيكون في ال budget ديالكم، راه غنكتشفوا كلشي دابا ان شاء الله. تواصلوا معاه direct، هو غيحدد معاكم الموعد. شوفوا l'appartement، شوفوا la résidence، وديك الساعة ريحوا معاه sur table. l'offre راه زوين، راس السوق، انت كتشري راس السوق والثمن ديالو راه ثمن مناسب ان شاء الله. ال complexe راه كيف ما قلنا محطوط في القلب ديال الغابه، la ville verte، complexe golf تقريبا كيف ما قلنا 220 هكتار، 22 ولا 20 هكتار اللي مخصصة للبني، 200 هكتار كاملة كتبقى موزعة ما بين les jardins، ال golf. تقريبا كاينين واحد ستة ديال les lacs، وكل ما كتشتهي من انواع ولا اشكال ديال الحدائق راه غتلقاهم هنا ان شاء الله. الموقع ديالو راه idéal بالنسبة للناس les asthmatiques ولا الناس اللي عندهم مشاكل صحية ولا كذلك المشاكل النفسيه، داكشي غتنساوه هنا ان شاء الله. البيسينات راه تقريبا انا جاوني olympiques، وكاينين تقريبا شي سته. الاول هو اللي كتشوف فيه l'appartement هنا، وتقريبا الاخرين راه موزعين على وسط la résidence. بالنسبة للفصل هنا باش ما تلفش لينا، الباب ديال l'entrée هو اللي على يدي اليمنى. صورنا دابا الصالونات كيبقاو على الظهر ديالي. هذه هي la salle d'eau اللي قلنا الاولى اللي كاينه، جات قريبه للصالونات وبعيدة على les chambres. هذا ال couloir اللي غنبداو فيه دابا هو اللي مجموعين فيه les chambres، les trois chambres. chaque chambre عندها التيراس ديالها، وكلهم les pièces كاملين، الصالونات، la cuisine و les chambres راه مشمشين مزيان. هذه هي la chambre الاولى اللي قلنا، هذه عندها تيراس بوحدها. تيراسات تبارك الله راه كبار، راه الا لاحظتوا الشراجم تبارك الله راه مديورين من الراس حتى للراس، كل pièce وخصوصا الصالونات كتلقى عندهم واحد ال vue panoramique. الشمس كتدخل كامله، الاضاءة كتدخل عاوتاني كامله، وكتبقى واحد الجمالية في الفراش. double vitrage كامله، كاملين double vitrage. واصلا هاد البلاصة هادي راه موقره، راه ما تسمعش الصداع واخا تخلي الشراجم مفتوحين. البيوت راه بثلاثة كيجيونا بالبلاكارات ديالهم، والثالث كيجينا ب dressing. dressing راه تبارك الله كبير، راه غنشوفوه هو الاخر في les chambres. بالنسبة للتيغاس راه كيف ما لاحظتوا راه ال vis-à-vis تقريبا ما كايناش، كيشوف في الجرده. هاد الجهة هادي ولا هاد ال couloir هذا ديال الجرده راه هو اللي دينا مع التصوار، كيدينا direct la piscine. هذاك هو التيغاز الثاني، والتيغاز الثاني تبارك الله راه كبير ومشترك مع les chambres بجوج، la chambre الثانية و la suite parentale. Les critères اللي كيقلبوا عليهم الناس صحاب بريستيجيا وهما اللي كاينين في هاد l'appartement هادي. Top وراس السوق ديال les appartements هما هاد الصالات هادو، هاد الشكل هذا. حنا bien sûr راه كنهضروا على la Ville Verte اللي كاينه في ال région ديال كازا، بريستيجيا ديال la Ville Verte، لحقاش كنظن باللي راه كاينه بريستيجيا في الرباط وبريستيجيا في مراكش. بريستيجيا اللي عندنا اليوم راه ديال la Ville Verte ديال كازا. غيكونوا معنا ان شاء الله des appartements في هاد الايامات ان شاء الله، الا تيسرونا راه غندير لكم فيديوهات ديالهم في بريستيجيا ديال الرباط وبريستيجيا ديال مراكش. هذه هي la salle de bain الثانية اللي بالدوش ديالها، و la salle de bain الثالثة هي اللي قلنا كاينه في la suite parentale. كيف ما لاحظتوا بيوت تبارك الله كبار في صاله idéale. La cuisine راه هي الاخرى اللي غادي نشوفوها، كوزينه حتى هي تبارك الله كبيرة، كتجينا بواحد ال forme مربعه وعندها واحد الديواره. هاد التيغاس هذا راه كيف ما قلنا كيتشرك ما بين هاد la chambre هادي و la chambre الثالثة. ال métrage تقريبا واحد 164 متر في ال total. عندها بلاصة في parking، premier étage، l'ascenseur ديالها. عندها 3 façades ب des terrasses panoramiques، les façades كاملين تقريبا ال vis-à-vis ديالهم بعيدة ولا ما كايناش. La piscine راه كيبان لكم من هنا، هذا هو فين بدينا التصوير اللي ضربنا واحد الدويره في البداية ديال الفيديو على هاد la piscine هادي. بالنسبة للثمن كيطلبوا فيها 3 المليون و100 الف درهم، 310 المليون قابله للتفاوض. L'appartement راه عمرها ما تسكنات وكتاخذها بحال كتاخذها جديدة. الناس اللي غيبغيو يديروا la visite ولا غيبغيو شي استفسارات، ال localisation، شي détail نسينا ما قلناش، يتواصلوا مع ال propriétaire direct، هو غيفيدكم في كلشي ان شاء الله. البلاصة هنايا راه tranquille لواحد الدرجة خيالية، تقريبا الا خرجتي بالطوموبيل وما تخرجش في اوقات ديال l'embouteillage ما غاديش دير 10 دقائق توصل للوسط ديال كاليفورنيا ولا تفوتها لهيه. بغيتي تمشي من الطريق اللي كديك direct لتدارت راه قريبه، بغيتي تمشي من l'autoroute، بغيتي تمشي من اي accès راه ساهل. وخلاص هنايا راه كاع les grandes surfaces وكاع les cafés وكاع les restos الكبار في كازا راه مفتوحين هنايا. الناس عارفين باللي راه la gamme طالعه بزاف هنا وكلشي جا بحال فتح هنا، استثمروا تبارك الله بمشاريع كبار وراه ربحوا فيها الحمد لله. بالنسبة la salle de bain اللي كاينه في la suite parentale راه كتجينا على هذا الشكل هذا بال baignoire ديالها. شفتوا دابا ال dressing تقريبا l'appartement دابا راه كملناها، غادي نمشيو نشوفوا la cuisine هي اللي بقات لينا وعاد غنهبطوا نضربوا واحد الدويره وسط la résidence. الاقامة هنايا راه اقامه محروسه، تقريبا عندها شي 6 ولا 4 ديال الدخلات ما بقيتش عاقل بالضبط، كلهم بال sécurité ديالهم، كلهم بالباريرات ديالهم. ال syndic قايم بالواجب هنايا على اعلى مستوى. الجردات كتلقاهم تبارك الله كيتقصوا كيتقادوا chaque jour، البيسينات راه خدامين chaque jour، les lacs كذلك. عندهم واحد ال club خاص بهم هنايا ديال ال football. خلاص راه كيف ما قلنا راه هضرنا على الجولف في البداية ديال الفيديو، عندهم واحد ال golf royal كبير بزاف ولاصق على الغابة. بيئة تبارك الله نقية هنا، صالحه كيف ما قلنا الناس اللي عندهم مشاكل صحية وخصوصا اللي عندهم مشاكل تنفسية غتليق ليهم بزاف وبزاف ان شاء الله هنا، بحال راك ساكن وسط الغابة. بالنسبة la cuisine راه كتجينا على هذا الشكل هذا. صراحة مني صورناها راه كانت فيها واحد شوية ديال الغبرة، ولكن كوزينه تبارك الله نقية. عندك هنايا واحد débarras خاصة ب la cuisine وهي فين كاينه l'installation ديال ال chauffe-eau. عندك عاوتاني واحد deuxième installation اللي بغيتي دير فيها vaisselle ولا دير فيها شي machine à laver ولا شي حاجة. والحاجة الجميلة عاوتاني في هاد la cuisine راه كتجينا ب la forme مربعه، ما كتجيناش ب la forme الطويلة. هنايا راه هي الخرجه ديال l'immeuble، la zone فين كنصوروا دابا هي فين كاين l'immeuble. غنخليكم مع هاد اللقطات وسط من la résidence. تبارك الله résidence راه غتعجبكم، واللي غادي يجي يشوفها اول مرة ولا غيدير la visite لاول مرة غيدخل هنايا راه غتعجبو بزاف وبزاف وغتعجبو ان شاء الله، ونتمنى تعجبو احسن من كيف ما كاينه في الفيديو. الناس اللي كانوا وصونا على الفيلات وخصوصا في هذه المنطقة هذه، راه غتكون معنا ان شاء الله شي حاجة هاد الايامات. كنهضر على résidence ديال البريستيجيا، وخلاص راه كاينه شي حاجة في la ville verte، ماشي في la résidence، في ال lotissement كاينه شي حاجة كبيرة شويه، شي حاجة واعرة royale. الثمن ديالها كنظن شي 18 مليون ديال الدرهم. الفيديو راه غيكون معنا هاد الايامات. كاينه شي حاجة عاوتاني في بوسكوره، résidence fermée قبل من la gare واحد شويه، الثمن ديالها تقريبا شي 7 مليون ونص ديال الدرهم. وكاينه شي حاجة في وسط بوسكوره، الثمن ديالها شوية رخيص. بالنسبة للناس اللي intéressés ب les appartements في بوسكوره، راه كاينه شي حاجة ناقصه شوية في الثمن، وكاينه شي حاجة في فيكتوريا. كاع هاد les détails ان شاء الله غتلقاوهم، ولا كاع هاد les offres غتلقاوهم ب les vidéos ديالهم في اليوتيوب ولا في الانستغرام. غنخليكم مع هاد اللقطات الجميله. كان معكم ايوب الادريسي من Appartement de Luxe، وهاد l'offre هذا راه راس السوق ديال بريستيجيا Golf City la ville verte. الثمن ديالو 310 ديال المليون ديال السنتيم قابل للتفاوض. فيه تقريبا واحد 164 متر، فيها parking وفيها واقيلا box، كنظن ان عندهم box في ال parking، وعندها des terrasses، عندها ال premier étage، كاين l'ascenseur، 3 façades ومشمشين كاملين. la façade الثالثة راه كتشوف في la piscine. النمرة ديال ال propriétaire راه هي اللي خليت لكم تحت في الفيديو، تواصلوا معاه direct. مني غنكملوا هاد الجرده هادي راه غنمشيو للغولف. تبارك الله عليكم.